نروح للزمالك بسرعه. في ازمه دلوقتي ما بين مجلس الاداره وجون ادوارد. لا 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 لا، هتعملوا عليا كومبينه ولا ايه؟ خلوني اخففها طيب شويه عشان مسؤولي الزمالك بيزعلوا مننا. في اختلافات في وجهات النظر ما بين مجلس الاداره وجون ادوارد بسبب بزيرة. لا ده بعدوكوا، انا ما اتاكلش اونطه ابدا. انا بكره هفضحكوا في البلد كلها، هقول لهم على الفسق والفجور اللي انا شفته بعينيا. ايه القصه؟ القصه باختصار ان بزيرة جاله عرض قطري بقيمه 5 مليون دولار، فمجلس الزمالك شايف انها فرصه ثمينه انه يحل ازمه القيد ببيع اللاعب. بيع. طيب جون ادوارد بيقول ايه؟ قال لك لا، ابيعه ليه دلوقتي وانا مراهن على انه هيلعب دوري ابطال افريقيا، انت اصلا ما عندكش لعيبه. ايه؟ هتبيع مين؟ هيتباع، ولو لعب دوري ابطال افريقيا كمان هيتباع بعد كده باكتر من 5 مليون دولار، واصلا البطوله دي فرصه لاي حد انه يسوق اي لعيب. تحلق دقنك مره واحده في الاسبوع علشان توفر المواس. فجون قال لك الكلام ده، قال لك انتوا يا جماعه المفروض تحلوا ازمه القيد ديت بعيدا عن بيع نجوم الفريق. تمتنع عن شراء الهدوم وتنفي القديم، تمشي علشان توفر حق المواصلات. هي مش ناقصه، لان الزمالك من غير بزيرة لا يفقد نص قوته. تمتنع نهائيا عن شرب القهوه والشاي والفسح نهائي، في حين ان انت مش هتعرف دلوقتي في الوقت ده تجيب صفقات. فعصفور في اليد خير من اي حاجه على الشجره.